راكم تشوفوا في هذه راهي قريب تيبانه تاخذ، ما صبتش تيبانه كاملة. بندير لكم مثال بها، ماشي انا راني ناكلها، بندير لكم مثال. هذه تيبانه ولا قريب تيبانه كنت ناكلها عادي في وجبة، في قعدة واحدة ناكلها وبالك نزيد فوقها. دوك نقول لكم شنو السبب، وعلى بالي باللي اغلبيتكم وكاع اللي راهم مسمان راه عندهم هذا الخلل. شنو نديرو حنايا كي نقعدوا للطابله تاع الماكلة؟ تبان لنا كاع ال sujets تاع سيدي ربي نهضروا فيها، وهي اكبر غلط ديريه. ثاني حاجة نشدو تليفوناتنا. هيا تشدي تليفونك تولي غير تاكلي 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 كولي. كيما انا فاتحة ولات تشد التليفون ولا تبدا تنجخ، يجوها كاع المواضيع في راسها. كولي يا فاتحة كولي كولي كولي، واش راه يستنى فيك؟ المهم والله يا تيبانه ولا فوق تيبانه واحد ما ينحيها لي. من بعد كي نكمل نستوعب انا شا كنت ندير، انا شكليت على هذاك. النقطة الاولى سيداتي اللي تبداي بها وراكي باغية صح صح تنقصي، اول حاجة انك التليفون تنحيه من يدك. ثاني حاجة ركزي مع الماكلة اللي كي تاكلي فيها. اللقمة كي تشديها بالمغرف ولا بالفرشيطه تديها لفمك، ركزي معاها مليح بتمعن، شوفي وعاودي انا شراني دايه لفمي. صدقيني بالله يا والله غير نقصتي في الميزان، واكيد تنحي الخبز معاها وتشبعي، تاكلي حاجة قليله تحسي روحك شبعتي. وثاني ديك الماكلة تاع بالخف بالخف، تقول الكلاب راهم يجروا موراك، حاشا الماكلة قدام. لازم غير بلاتي. شتو الكوار كيف ياكلوا بالموس والفرشيطه غير بشوية، حنا لا لا يلاه يلاه يلاه. هاني درت لكم زوج اسباب وقولوا لي مكاش منها، روحي قابليني وقولي لي مكاش منها.